مهرجان الجزائر العاصمة للرياضات يأتي كترجمة ميدانية لسياسة تضع الشباب في صلب أولوياتها وتعيد الاعتبار لحقه في فضاء عمومي نابض بالحياة والتعايش، في تجديد واضح لالتزام الدولة تجاه فئة تعد ركيزة الحاضر وعماد الغد. إقبال الفائق المفعم من قبل شبابنا ومن قبل أطفالنا ومن قبل نسائنا وكذلك ناس ذوي الاحتياجات الخاصة. رانا شفنا عبر مواقع عدة إذن المنشآت الجديدة التي أحدثها ولاية الجزائر العاصمة هي مشكورة، والسيد والي الولاية ومساعديه مشكورين على إذن إنجاز مثل هذه المساحات، مثل هذه الفضاءات، مثل هذه المنشآت التي تشجع إذن الممارسة الرياضية وتشجع هذه التقاء الشباب بكل فئاته. وهو كذلك فرصة متجددة تؤكد من خلالها السلطات العمومية عزمها على جعل الرياضة رافعة للتماسك الاجتماعي وأداة للتنمية الحضارية ضمن سياسة شاملة تعيد الاعتبار للفضاء العام. وزير الداخلية وخلال إشرافه على التظاهرة أبرز أهمية هذا النوع من التظاهرات التي تجسد توجها نحو دولة تستثمر في طاقات شبابها من خلال أدوات بسيطة ولكنها فعالة. الشيء اللي قامت به الجزائر العاصمة نريد أن تقوم به كل الولايات، فضاءات عديدة بالآلاف تحتاج فقط من يعتني بها، من يجعلها تتماشى، وما قامت به الجزائر هنا كيف يكيفونها لصالح مواطنيهم. في كل نشاط وفي كل تجربة يمر بها شاب أو شابة خلال هذا المهرجان يكرس مفهوم الانتماء وتتجلى أهمية الفضاء العمومي.